سلام les filles، ان شاء الله يلقاكم فيديو تاعي في احسن الاحوال. راني جيت جبت لكم معايا فيديو شباب، فيديو كيما نتوما شابين حلوين كسكر. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي وانتوما فرحانين متهنين وهانين. Bon، جبت لكم هذا الفيديو وانا راني متوحشتكم بزاف بزاف بزاف، ونقول لكم باللي جبت لكم هذا الفيديو للتحفيز، فيديو روتيني، يعني كيفاش نقضوا اليوم تاعنا. وان شاء الله يعطيكم الطاقة الايجابية اللي تستاهلوها نتوما يا الغاليات يا الشابات. نموت عليكم، نحبكم نحبكم بزاف. اي شوفوا حبيباتي، بعد ما غسلت القش كامل هنايا غادي نحل عليكم الباب، وحليت عليكم ان شاء الله باب الخير وباب الربح وباب الرزق. وشوفوا شكون اللي جاو عندي، مينوشاتي اللي نبغيهم بزاف ونموت عليهم. عندي هذيك الكحلوشه نموت عليها بصح شوية قبيحة، وماماهم هي هادي البيضة، هادي siamois، صافي هي اللي ولدت لي كامل هادو. Donc راني مخليتهم برا في ال jardin، بصح متهليه فيهم، تما غير نحل الباب هذاك يجوا كامل عندي ويبغوا ياكلوا ويبغوا يلعبوا معايا وهذا وهذا وهذا. Donc شوفوا هادو المنينوشات كي شابين. المهم حبيباتي، ما نوصيكمش في هاد الشتاء وهاد البرد، تتهلاو في هاد الحيوانات الاليفة، الحيوانات الشابة، هاد القطقوطات، و même اي حيوان تلقوه برا مسكين اعطوه الماكلة هذيك اللي بقات لكم، خير ملي تلقوه قيسوها في la poubelle ولا قيسوها لهم هما تاني مساكين، منها صدقه عليكم، منها هما تاني مساكين يلقوا حتى شي ياكلوا. وشوفوا البنات، انا في هاد الفيديو راني جايبتكم غير الحاجة الحلوة، حلوة كيما نتوما، كيما حباباتي، حلوة كي السكر كيما نتوما يا العسولات. Bon، هنا غادي ندير طاجين تاع الحلو، كيما يقولوا طاجين الحلو، كاين اللي يقولوا طاجين البرقوق، كل واحد وكيفاش يقول. Bon، انا هذا طاجين البرقوق تشهيته وجا في خاطري، قلت والله ما نخلي حتى حاجة في خاطري، نعرض روحي بروحي ونقلش روحي بروحي. Bon، درت الطاجين الحلو ودرت معاه التقنته، دروك غادي نوريهم لكم بالتفصيل في هذا الفيديو. وكما راكم تشوفوا في la cocotte حطيت هذوك الطرف تاع اللحم، ديري اللحم ولا بقري ولا اللي كان عندك، وزدت معاه غير شوية تاع البصل، c'est-à-dire ما ديريش البصله بزاف parce que ما غاديش نديرو هنا مرقه، غادي نديرو حنا طاجين الحلو. انا ندير الحلو بالمالح، c'est-à-dire اللحم غادي نطيبه على الملح والبرقوق نطيبه وحده على الحلاوة، يولينا الحلو مع المالح. Donc ها هو كما كتشوفي درت غير شوية تاع الملح. Donc ديري غير شوية تاع البصله وتقليه مليح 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 هذاك اللحم. كي يتقلى زيدي معاه عود تاع القرفه، زيدي معاه شوية تاع الخرقوم والماء، مرقي بالماء حامي وشوية تاع الملح، pas plus، وخليه يطيب حتى داك اللحم يولي كامل كيما نقولوا زبدة. كي يطيب غاية عاودي ديري الطاجين تاع البرقوق تاعك كيما مداري ديريه. بمعنى في طاجين غادي تحطي زوج كيلات بكيله، زوج كيلات تاع الماء بكيله تاع الفواكه الجافه وبكيله تاع السكر، وتزيدي القرفه وتزيدي المزهر وتزيدي تاني la vanille، وتطفي عليه. من تشوفيه تعسل كامل الفواكه الجافه تاعك طابو، تسبقي الزبيب ومن بعد تزيدي البرقوق. وهذا هو طاجين الحلو كيما راكي تشوفي. تزوقيه، تحطي اللحم، من بعد تحطي الفواكه الجافه وتعاودي تحطي فوقه يا اما جنجلان يا اما اللوز. وكيما شفتوا الطاجين تاعي جاي شاهي شاهي شاهي، جا بنين، شاهدكم في الجنة ان شاء الله. وهنايا راني نحرك في الطمينه. Bon، درت هنايا السميد وقعدت فوق الطاجين ندي فيه ونرد فيه، en même temps درت هنايا الكاوكاو. عاوتاني قلت والله نديرها بشوية تاع مكسرات، كاوكاو جنجلان، وانتو اللي كان يكون عندك ديريه، parce que كل ما زدتي هادو المكسرات كل ما زادت في البنه تاع الطمينه. Donc هنا قعدت نحرك في هذاك السميد، ماذا بيك ما تحرقيهش، donc غير تقليه غير شوية وباش يجيك رطب ويجيك طري. هادشي لا حركتيه غادي يجي هكا يتغزغز في فمك وما تجيش هذيك الطمينه شابه، تجي قاصحة كيما نقولوا. وانا كما قلت لكم هادو الصوالح ما ناكلوهمش كل يوم، كل ما نتشاهوهم ولا يجوا في بالنا ولا نبغوا نحضروهم حضروا. هادو اطباق جزائرية، اطباق جزائرية محضة، ما كاش يقولنا باللي هادي تاعنا وهادي تاعنا وهادي حنا درناها بكري وحنا منا هادي تقنتا ولا طمينه كيما نقولوا ولا طاجين الحلو. هادو اطباق جزائرية محضة. كيما هنا راكم تشوفوا هنايا تاني عاود الجنجلان غير حميته، هذا مقلي déjà، شريته مقلي، كي تشوفوه صفر كيما هكاك شريه مقلي، وهذاك الابيض هو هذاك اللي ماشي مقلي. Donc انا غير حمصته شوية باش يجي هكا croustillant، c'est-à-dire كي تاكلي تحسي بهذيك القرمشه ولا هذيك زعما بلي تاكلي في المكسرات. وكل واحد كيفاش يبغي، كاين اللي يزيد معاها تاني حلوة تاع الترك، تاني هذيك تجي بنينه بزاف. هنا الكاوكاو. ولا حمرته غاية. وراني غادي هنايا تاني نعاود نطحنه في ال robot. donc شوفوا هنايا غادي كي تميكسيوه، ما تميكسيوهش حتى ترحيوه كامل تردوه بودغ، لا، خلو فيه شوية كيما هكا، c'est-à-dire على الحجم تاع الجلجلان، كيما الحبة تاع الجلجلان، c'est-à-dire باش تحسي بهذوك المكسرات. en tous les cas انا هادو الصوالح كامل غادي نعاود نخلطهم كامل في رحبه في واحد ال bol كيما هكا كبيرة عندي. غادي نحط هادو المكسرات، bon، الكاوكاو مع هذاك الجنجلان. ها ولا الكاوكاو، شوفوا كيفاش يجيكم، ما هو رقيق رقيق، ما هو شوية زعما شوية شويه. bon، غادي نحط كلشي في رحبه كيما راكم تشوفوا هنايا. ها ولا هذاك السميد مقلي، ماشي مقلي حتى محروق. bon، غادي نزيد معاه هذاك الجنجلان ونزيد معاه الكاوكاو، نخلط كلشي مليح، نخليها حتى اللي تبرد، ونعاود نوجد هذيك الزبدة تاعي مع العسل ونخلط كلشي. وهذه هي التقنته تاعنا. من بعد تزوقيها كيما تبغي، تزوقيها بالقرفه ولا دبري راسك، ديري تقدري ديري دراجي، تقدري ديري اي حاجه، كاين اللي يديروا noix de coco، كل واحد كيفاش يعجبه المنظر تاعها. المهم انا هنا نوريت لكم كامل الخطوات كيفاش نديروا التقنته هذه للمبتدئات، مشي للربات البيت الشاطرات هذوك اللي يعرفوا كل شيء. donc كاين المبتدئات، كاين اللي تبغي هكا تتعلم كيفاش دير التقنته ولا طاجين الحلو ولا. انا راني هنايا باش نوريكم هادو الصوالح. bon، كيما هنايا، كيما راكم تشوفوا هنا، كيما في الزبدة والعسل خلطوهم très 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 bien. ما تخلوش الزبدة وحدها ولا العسل، ولا تقولوا نخلطهم غير بالمغرف، لا، استعملي ال fouet باش مين طيب لك التقنته ما تبقاش هذاك الزبدة هكا سايحت لك فوق التقنته. كي تخلطيهم bien، هذا هو السر باش تجي كلشي متجانس كيما نقولوا، ويجيك التقنته تاعك شابه بزاف وما تلهمش. انا هادو كيما قلت لكم غير المبتدئات باش يعرفوا. كاين اللي ما تعرفش دير، الله غالب، كاين اللي خطرتها الاولى، كاين اللي صغيره، كاين اللي هذا وين تزوجت، هذا وين دخلت la cuisine، كل وحده والظروف تاعها. ايا هيا لا تقنته تاعنا رانا خلطوا فيها غير بشوية بشويه، ما تكتريش فيها بزاف السميد وما تكتريش فيها على خاطرش غادي تولي لك قاصحه، لا، خليها غير شوية شويه. donc كي شغل تكون جارية باش من بعدها كي تشرب لك تولي سوا سوا، كي شغل غادي تشرب كامل هذاك العسل وهذاك الزبدة وتولي لك واحد la texture تاعها هذيك هي كيما راكي تشوفي، كيما هكا تخليها جارية وتحطيها في هذاك الطبسي وتبقاي تزيني فيها وتسقدي فيها غير بشوية بشوية بشويه، وتعرضي عليها حباباتك تاع اليوتيوب كامل المشتركات. مرحبا بكم، راكم معروضين عندي هنايا للاتاي والقهوة مع هذيك الطمينه العزيزه. هايا لهذيك الطمينه اللي قلت لكم عليها واللي كنت نخدم فيها من الصباح. مرحبا بكم حباباتي، راكم كامل معروضين. هذا كاس اتاي في خاطركم. يا دار الشيرة، تقولوا لي عجبكم لاتاي؟ عجبتكم الطمينه؟ تستاهلوا قاعدة خير منها بالطبع والشان وتكون قاعدة رائعه. هنا كملت كامل شغل تاعي ونقيت la cuisine، واللي وصلت معايا في هذه اللقطة دير لي abonner و j'aime وتكثر لي les partages بزاف. نبغيكم بزاف يا الغاليات، نموت عليكم ونتوحشكم من الفيديو لفيديو. نقول لكم سلام يا الغاليات، سلام.